السلام عليكم يا المشاهدين، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ان شاء الله تكونوا في ظروف جيده. ومعكم خالتكم ربيعة الريفيه. راني نعجن في الريف، بغيت نجيبكم معايا تشوفوا وطلبوها عليا المشاهدين. واحد الضيف راه ما عندي، ان شاء الله يا ربي نفرحوهم بها. يبغوا الخمير تاع برا، وبقاو معنا للاخير. وراني درت الملح ما صورتش، وزدت الماء ودرنا 2 كيلو تاع كيلو تاع سميد وكيلو فرينه، 2 كيلو هكذا. دروك نرونوها غير بالعقل. والكسرة تاع برا زينه، الكسرة تاع برا الله يبارك، الكوشة برا. هكذا نرونوها غير بالعقل. هكذا نديكوها غير بالعقل، ما نجروهاش الفرينة، ما ترفدش الماء، ونرونوه غير هكا بالعقل. عطيناها واحد 10 دقائق دريك، ودرك نديرو لها الماء بالعقل، نديرو غير بالعقل الماء، ما نقووش، ما لازمش نقوو. درك رانا كملناها، ما نزيدولهاش، نخلوها تريح شوية تخمر ونجو نطلعوها. واش غادي نديرو؟ نديرو القصب علاش نقيسو الكسرة. هذا هو العجين تاعنا، راهي خمرت الله يبارك. درك نطلعوها. هكذا نفرشوا لها القصب الحر. السلام عليكم يا المشاهدين، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، وتكونوا في ظروف جيدة ان شاء الله. معكم خالتكم ربيعة الريفية، رانا في الريف. بغيت ندير المسكوتشه وبغيت طلبوها ولاد بنتي صغار وبغيت نشاركها معكم. نديرو هكا 4 بيضات، فيها 4 بيضات هكذا كما راكم تشوفوا. هكا وان شاء الله تكونوا ملاح. اصحاب الباك الله ينجحهم ان شاء الله، مساكين الله ينجحهم وينجح كاع وليدات المسلمين. دروك انا ما عنديش لا لا الماء الاخر باه نحركها كما راكم تشوفوا. راني درت مغرف تاع القارص، قشور القارص هكا، ونزيدو الكاس راه كبير، انا دايرين كاس تاع نص كاس تاع سكر. هكذا ونحركو، نزيدو نص كاس زيت، نديرو العبر كاع كيف كيف هكذا. هكذا ونحركوها، نحركوها سوا سوا. نحركو حتى يولي القوام تاعها ابيض هكذا. هكذا دروك نحركوه غير هكا بيدينا هكذا، نحرك حتى يذوب السكر سوا سوا. نزيد درك، نزيدو نص كاس هكذا تاع الماء في بلاصة الحليب، الحليب اللي ماهوش واجد ندير الماء. هكذا درك السكر تاعنا راه ذاب، نزيدو هذا الاخرى تاع بالكاوكاو ويجي الذوق تاعو زين هكذا. هكذا درك كل حاجة درتها كاع بالعبر تاع هذا الكاس، ونحركو بالعقل. هي دائما نكون مسيرتها ونعاود نسيرها هكذا. هاد الحبيبات اللي والقارص السلام هما عصر. هكذا كما راكم تشوفوا. درك نصيروا، ندير شكاره تاع لافاني، ندير وحده بطابه يعطينا الريحة زينب، ونزيدو زوج خمارات. هكذا ونصير نفوتهم مع الفرينة. هكذا يندر دوك الحبيبات نحكوهم هكا هكا، ونزيدو شوية قارص. القارص ما تجي بزاف، وقد 3 مغارف. هكذا نصفوهم. هكذا ونحركوهم بالعقل. كل حاجة نفس العبر تاع الكاس اللي درت به. هكذا كما راكم تشوفوا المول تاعنا رانا الزبدة ماهيش موجودة، درنا الزيت ودرنا شوية فرينه. ودروك هكذا كما راكم تشوفوا ها القوام تاعها. هذا هو الاخر الخبز تاعنا رانا طيبناه، الله يبارك جا طيب بالقصب الحر والريحه تاعو زينة الله يبارك. هاتي لي هذيك الاخرى واحدة بغيتها. درك المسكوتشو تاعنا نحطوها كي نقلبوا الكسرة، نقلعوا الكسرة نحطوها هي الطيب بعقلها. هاكم كما كنتم تشوفوا رانا قلعنا كسرتنا، هاي سخونة الله يبارك، هاي تغير، ها هي الله يبارك دايرة كالقطن. ناكلوها بالصحة والهنا ان شاء الله، ومرحبا بكم معنا. هذه هي المسكوتشو تاعنا بعد ما تاع الكوشة تاع التراب، بعد ما وجدت ناكلوها بالصحة والهنا. وجات الله يبارك، ها هي جات الله يبارك. وما تنساوش j'aime، ما تنساوش ال abonner، ودعمونا. ربي يعطيكم الصحة ان شاء الله، ربي يحفظكم ويحفظ المسلمين كامل. وتقدروا تزينوها بالمعجون ولا بالشيكولا.